لكل من انضم إلى متابعتنا حياكم الله مشاهدينا والسرور معكم في برنامج في الضحى. مشاهدينا الكرام، نفس ما تحدثنا ودائما نتحدث أن فيروس كوفيد 19 له تأثيرات جدا كبيرة على مختلف جوانب الحياة، ومن أحد هذه الجوانب الجانب المهني والبيئي. لذلك تواجه كذلك إدارة الموارد البشرية في المؤسسات والشركات تحديات جدا كبيرة. في هذه الفقرة نفس ما قلت لكم راح نتحدث عن هذا الموضوع، وراح نتحدث عن كيفية التعامل مع هذه التحديات من خلال حديثنا مع الدكتور وسيم الملا المختص في ريادة الأعمال. حياك الله معنا دكتور، وسعيدين بوجودك لأنه موضوع مهم، وفعلا كورونا أثرت بشكل كبير على كل الجوانب في الحياة. صحيح. أول شيء شكرا لاستضافتكم الكريمة. بالحقيقة أساسا لما كنا نحن نوضع سياسات وإجراءات الموارد البشرية، نحن كنا نحطها على أساس أنه الموظفين موجودين في مكان العمل. نعم. ولكن الشيء اللي صار جديد هلأ مش موجودين. نعم، أنه صار عدد أقل. نعم، وصار الموظفين يعني صار بشكل أساسي صار في شيء نوع من أنواع إدارة الموظفين عن بعد اللي هو مثلا ممكن هلا صار نحن نضطر انه نخلي مثلا 50% من الموظفين موجودين في مكان العمل، 50% موجودين في بيوتهم. هي تحدي هذا جديد وتاثير كثير كبير. وعمليا في دراسه عملتها مجازين امريكيه اسمها MIT، هي متخصصه تحديدا باهم المشاكل اللي حصلت لاداره الموارد البشريه. والنقطة اللي وصلت لها أنه موضوع إدارة الموظفين عن بعد هو كان أكبر تحدي. أكيد. أكبر تحدي عمليا لإدارة الموارد البشرية. نعم. لأنه شيء جديد، وبالمناسبة له إيجابيات بنفس الوقت، لأنه أنت عمليا بالنسبة حتى لموضوع البيئة، الترانسبورتيشن صار أقل، المواصلات صار يعني في له كمان شغلات إيجابية. صح. مو بس إنه شغلات سلبية. يعني دكتور، من أبرز التحديات اللي واجهتها هو عدد الموظفين والعمل عن بعد، أنت هذا تشوفه، وهل هناك تحديات كذلك أخرى تشوفها لابد أن يتم تسليط الضوء عليها أقل خطورة؟ لأن أنت نفس ما ذكرت جانب نقطة حلوة أن لكل تحدي هناك إيجابي وهناك سلبي، فيا ريت تذكر لنا تحديات أخرى مع جوانبها الإيجابية والسلبية. نعم. بالحقيقة الموضوع الثاني اللي هو كان تحدي كتير كبير هو موضوع تأمين مكان العمل أنه يكون صحي ومناسب. وهذا المكان تبع العمل كيف أنا بدي أعمل مسافة اجتماعية صحيحة بين الموظفين، كيف أعرف أوزع الأماكن بشكل صحيح. وموضوع أنه يكون صحة الموظفين هي عمليا أهم شيء، لأنه أنت عمليا في حال فقدت هذا العنصر البشري فأنت شركتك ما ممكن أنه تستمر وما ممكن أنه تنطلق وتطلع. فهذا موضوع كان كمان كتير مهم. وبالدراسة كان هو 39% نسبته، على قد ما هو كان تحدي كمان كبير وجديد بنفس الوقت. نعم. أيضا على الموظفين كان في تحدي أن يكون في شيء جديد، لكن نشوف أنه صار في تدارك للموضوع، أن الموظف يقدر يخلص شغله من بيته. فشلون كان أثر هالشيء جائحة كورونا على الموظفين وعائلاتهم، والتأثيرات التحديات، يعني أهم شيء التحديات على الموظفين؟ نعم، بالمناسبة يعني الموظفين يمكن كانوا هن أكثر من يتأثروا بجائحة كورونا. في دراسة كمان عملت كانت 49% نسبة التأثر اللي صار بالنسبة للموظفين، وكان أكبر عائق عند الموظفين هو موضوع الفاينانشال سيكوريتي اللي هو الأمان المادي. يعني الموظف صار في عنده تخوف أنه هو كيف بده يقدر يدفع التزاماته وفواتيره. وهذا كمان ارتفاع نسبة البطالة على مستوى العالم سوى في نوع من أنواع أنه الجوب انسكيور اللي هو عدم الأمان الوظيفي، أنه ممكن أفقد وظيفتي. لما يصير في عندك هذا الإحساس بيأثر تباعاً أنه أنا بدي أصير أقضي وقت طويل بمكان العمل، أشتغل لساعات طويلة، فأثر تباعاً على work life balance اللي هو التوازن اللي هو ما بين حياتك العادية وما بين شغلك. طبعا هدول العوامل الثلاثه اللي ذكرتهم بيؤدوا بالتباعا انه ياثر على الصحه النفسيه وحتى العقليه للموظفين. ليش؟ لانه صار في عليهم ضغط كثير كبير، جوانب متعدده وضغوطات كثير كبيره، فاثر على الصحه النفسيه والعقليه للموظف. بهالحاله الاداء تبعه تباعا كمان تاثر. فصفى انت ممكن تشوف الموظف من قبل كان اداؤه كثير افضل مع انه صار يشتغل وقت اطول، بس عمليا النتائج الانديكيتورز عم تعطي انه هو لا، الانجازات تبعه ما عم تكون كثيره.
ليش؟ لانه هو صار في عليه ضغوط كثير كبيره، فعمليا الموظفين يعني بصراحه كثير يعني صار تاثروا تاثير كثير كبير يعني. ودكتور وسيم، لو نتحدث عن اخر بحث كان لك ونشرته منظمه الصحه العامه، تعطينا عنوانه، وهو اكيد متعلق مع الجائحه اللي يمكن الأمة العربية والعالم والدنيا الكل يعني مواضيعهم وشركاتهم ومؤسساتهم توجهاتهم كلها مع هذه الجائحة. نعم صحيح. بالحقيقة هو البحث نشرته منظمة الصحة العالمية، هو باللغة الإنجليزية هو How COVID-19 Changes the HRM Practices. يعني كيف غير COVID-19 سياسات وإجراءات الموارد البشرية. Adopting one HRM practices may not fit to all. يعني انه انت لما بيبقى في عندك حط سياسه واحده ممكن ما تكون تقدر تغطي الكل يعني. فواحده من النقاط الاساسيه اللي وضعتها انا بالبحث اللي استخلصت فيها بعد البحث تبعي كانت انه نحن لما بده يكون في عنا نطبق سياسات واجراءات موارد بشريه، بالمرتبه الاولى لازم تكون فليكسبل، لازم تكون مرنه. لانه على سبيل المثال هلا صار في عندنا حالات مثلا انه ممكن يكون في مثلا اسره عامله فيها اب بيشتغل ام تشتغل وفي اولاد موجودين، ومثلا صار في تسكير للمدارس مثلا ثاني يوم بسبب جائحه كورونا وصار شيء، فعندك الاب والام شغالين عمليا، فواحد منهم لازم يضل موجود مع الاولاد. فلو ما كان في بمكان عمله في فلكسبيليتي موجوده، في مرونه معينه موجوده، يقدر يستوعب انه فكره هذا لازم يكون مجهز بقصص ممكن يشتغل ببيته، ولا انه هو ما بيقدر يجي اليوم على الشغل. هي المرونه كثير مطلوبه بهي الفتره. هي كانت بالدرجه الاولى. بالدرجه الثانيه كثير مهم نحن نبتعد عن كل انواع الكومبلكسيتي اللي هي التعقيدات. انت اليوم ما فيك تكون تحط سياسات واجراءات يكون فيها تعقيد، انت اليوم محتاج لسرعه اتخاذ قرار. الاوثوريتي ماتريكس انت عندك ما بصير انه انا يكون القرار بدي وقت طويل لحتى اخذه، لازم دغري تاخذ قرار، انت هلا محتاج لقرارات سريعه. اكيد. فهي كانت النقطه الثانيه. النقطه الثالثه اللي حكيت عليها لازم مراعاه الصحه النفسيه والعقليه للموظف نتيجه الضغوط اللي هي صايره عنده، اللي هي الفاينانشال سيكوريتيز اللي حكينا عليها، اللي هو الامان المادي. صار في لازم تاخذ بعين الاعتبار هذا الموضوع. والنقطة الأخيرة اللي كان عم بحكيها بالبحث كانت كمان عم تحكي على موضوع كيف أنت بتقدر تحافظ على موظفينك، وأنا حطيت موديل. هذا الموديل كيفية ريتنشن موديل، هو هذا كيف بتحافظ أنت على الموظفين تبعاتك، وكيف أنت النجاح تبعك الحقيقي هو أنك أنت بحفاظك على هدول الموظفين تبعاتك. وهو موضوع دائما رسائل التطمين اللي بيقولوا اللي هي بتنبعث للموظف انه نحن فاميلي وحده، نحن كلياتنا بدنا نجتاز فيروس كورونا مع بعض لحتى نوصل لبر الامان. هذا كثير بيلعب دور ايجابي على فكره. صحيح. أنا من النقاط اللي حبيتها وأنت ذكرتها هي القرارات والتصرف السريع، نقطة جدا مهمة، وهذا الشيء يشمل كل جوانب الحياة، لأن أي ظرف تمر فيه لازم أنت تعديه بطريقة ذكية. لما تعرضنا لفيروس كورونا وأول ما طلع هناك بعض الإجراءات وما زالت هناك الإجراءات، والإجراءات قد تكون في تزايد للحفاظ على سلامة المجتمع، فلا بد نفس ما أن الدولة قاعدة تتخذ إجراءات وقرارات سريعة ومباشرة، واجب على الأفراد كذلك أنهم نفس ما أنت ذكرت دكتور أن يتخذون قرارات سريعة ومباشرة. طبعا البحث نشرته منظمة الصحة العامة، وهذا شيء جدا جميل. للشباب والبنات اللي قاعد يتابعونا نستفيد من خبرتك كدكتور، اللي حابين يسوون بحث، هل هناك يعني نصيحة تقدر تقدمها لهم؟ لأن في كثير من الطاقات الشبابية والمبدعين والمتميزين اللي عندهم أفكار وعندهم رؤية للمستقبل وحابين أنهم يخوضون تجربة أنه يكون عندهم بحث. فما هي الرسالة وما هي النصيحة اللي تقدمها لهم؟ هلا اذا نحن بدنا نحن الحين شو دكتور طلعنا عن هذا الموضوع ولكن كنصيحه. تمام. هلا نحن بنحكي اذا بدنا نحن نعمل بحث علمي. نعم. لما نحن نحكي بحث علمي اهم شغله الميثودولوجي. الميثودولوجي هي المنهجيه تبع البحث. هلا نحن عم نحكي كبحث علمي ما فينا ندخل لا عواطف فيها ولا فينا، هي ارقام. نعم. والميثودولوجي هي بتكون شغله اسمها كواليتاتيف، هي كواليتاتيف وكوانتيتيف وميكس، يعني هي بتكون كميه ونوعيه، والميكس اللي هي بتكون بين الاثنين. لما بنحكي على انت لما بدك انت كشخص بده يعمل بحث علمي بده يدور على المنهجيه المناسبه لبحثك لحتى تثبت نقاط معينه، واهم نقطه بالبحث انك انت تكون تماما يعني بمكان وسط، ما في حيادي تماما، يعني انت لا بتحاول تثبت فكره معينه ولا بتحاول، انت بتكون حيادي، والارقام هي اللي بتحكي، الارقام هي اللي بتثبت وجهه نظرك شلون هي بتكون. واذا بنرجع للنقطه الاساسيه تبع فكره البحث، يعني انا فيني لخص الموضوع اللي حكينا فيه انه نحن فينا نعتبر كوفيد 19 هو عباره عن نفق مظلم.
لابد معظم الشركات من دخول فيه. تمام. النجاح الحقيقي للشركه هي كيف تطلع من هذا النفق المظلم ومحافظه على الموظفين تبعاتها، لانه بالمناسبه انت اذا خسرت موظفينك بهالنفق وضلوا هن وانت طلعت، فانت ابدا ما لك ناجح، لانه انت بعدين حتى لو بدك توظف موظفين وتدربهم حتكلفك اكثر من انك لو حافظت على الموظفين تبعاتك. فيعني ملخص الكلام كلياته، الفكره الاساسيه من المقال هي كيف تحافظ على الموظفين تبعاتك، كيف تطبق المرونه، وكيف تبتعد قد ما فيك عن الكومبلكسيتي وهو التعقيد في وضع السياسات والاجراءات. نعم. الدكتور وسيم، يعني بظنك مثلا لو رجعت الحياه الطبيعيه وفتحت كل شيء كل الامور، العمل عن بعد هل راح يتطبق او راح يرجعون الموظفين لدواماتهم؟ وهل شلون مثلا العمل عن بعد اثر في سير العمل؟ هلا عمليا اذا اندار العمل عن بعد فانا برايي فيه ايجابيه اكثر من كثير من ما يكون انه هو انت موجود على بمكان العمل. ليش؟ اول شغله انت التكاليف تبعك، انا عم بحكي مثلا كاداره موارد بشريه، انت التكاليف تبعك كثير افضل انك لما بيكون هو موجود عن بعد، انت تكاليفك سواء كانت المواصلات حتى للبيئه على فكره افضل، بتخفف هذا حتى استهلاكات الموجوده. وهلا اليوم نحن في عندنا تكنولوجيا موجوده، هي التكنولوجيا اذا استخدمتها صح صار فيك حتى تضمن انه الموظف موجود ورا كمبيوتر وهالساعات على فكره، يعني في برامج هلا موجوده حاليا اذا تحرك الموظف بيعطيك انت انه تحرك الموظف من مكانه، يعني اذا انت كثير حابب تطبق فكره انه يكون انت مثلا مراقب وعامل كنترول يعني وهيك. فموضوع العمل عن بعد اول شغله بالنسبه للكوستينج للتكاليف هو افضل. الشغله الثانيه هلا يعني هي الجائحه ما بتعرف شلون ممكن يطلع جائحات ثانيات وما بتعرف الله كيف، لا ان شاء الله يعني ما بتعرف ان شاء الله. بس انت لما تكون جاهز وانت مجهز، يعني مثل حكينا المثال تبع العائله، اذا انت مجهز هي العائله انه مثلا في عندهم في حال صار شيء انه هن بيقدروا يتواصلوا عن بعد، فانت ما عاد عندك مشكله عمليا. تمام. وعلى المدى البعيد، على المدى البعيد العمل عن بعد في شركات هلا على مستوى العالم عم تعتمده بشكل كامل، انه انت بس شغلك بيكون من بيتك مثلا، عرفت كيف؟ والانجازيه تبعه على فكره جيده جدا، يعني فيك تحقق في عندك كمان انديكيتورز بتعطيك انه هو انجز وخلص 1 2 3. فهو على فكره المستقبل حيكون العمل عن بعد ان شاء الله. ظنك يعني؟ ان شاء الله. الدكتور وسيم الملا مختص في رياده الاعمال، شكرا لك، نتمنى لك التوفيق اكيد، معلومات قيمه قدمتها لنا بالاضافه الى رساله وجهتها للساده المشاهدين وكل من عنده طموح انه يقدم بحث، وان شاء الله نستضيفك في الحلقات القادمه مع ابحاث جديده ومختلفه تخدم الافراد والمجتمع. شكرا لك. شكرا لكم، شكرا استاذ. يعطيك العافيه.